الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة وأول من ينشق عنه القبر وأول شافع وأول مشفع. حضرة رئيس الاحتفال المؤكد وأساتذة البورة وزملائي في الدروس، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم رسول أرسله الله إلى الناس كافة لينقذهم من الضلالة ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى دين الحق دين الإسلام وأفضل الأديان، كما قال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وأفضل الأنبياء والمرسلين، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة وأول من ينشق عنه القبر وأول شافع وأول مشفع. يا أيها الخلان، إن النبي صلى الله عليه وسلم ولد في مكة بالحجاز عام 570 بعد الميلاد، وكان أبواه من بني هاشم من قبيلة القريش وأفضل القبائل العرب. مات أبوه عبد الله بن عبد المطلب وفي بطن أمها آمنة بنت وهب، ولما بلغ 6 سنوات ماتت أمه فكفله جده عبد المطلب، واشتغل النبي صلى الله عليه وسلم في شغب الرعي والتجارة. ولما بلغ 25 سنة تزوج بالسيدة خالد بنت خويلد رضي الله تعالى عنها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد في غاره خارج مكة من كل صلاة شهرا واحدا. نزل على الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم وعمره 40 عاما، وكان ذلك في ليلة القدر من شهر رمضان، كما قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. إخواني في الله، لما دعا النبي صلى الله عليه وسلم قريشا إلى الإسلام أكثر من 10 سنوات، حينما أوذوا في مكة وضاقت عليهم أرضها، فكان هاجره وأصحابه إلى المدينة عام 670 بعد الميلاد. فكان أهلها للرسول وصحبه أنصار، وعز الإسلام وأمن بها المسلمون، واتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم له دارا وللإسلام مركزا، إلى أن لحق بالرقيق الأعلى وصارت حاضرة الخلافة الإسلامية وانتشر منها الإسلام. يا أيها الأحبة في الإسلام، كان النبي صلى الله عليه وسلم طيب الكلام بشر الوجه لين الجابر، حتى أنه ما قال لخادم قط شيئا، كما روي عن أنس قال: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، ما قال لي اف ولا لما صنعت ولا على سنات. يا كواكب نور النفور، تعالوا نحن نقرأ من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ونتبعها ونفوز بسعادة الدارين. أنا أختتم الكلام بقول الشاعر: كريم السجايات جميل الأمم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.